أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، يا نبي الله، يا نور عرش الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، يا نبي الله، يا نور عرش الله.